الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وأوصيكم أيها المسلمون ونفسي المذنبة بتقوى الله سبحانه وتعالى. أما بعد، فيا عباد الله، إن لله عز وجل في عباده سنة من جملة سننه الكونية الكثيرة ما ينبغي أن يتيه عنها المسلمون في عصر من العصور، لا سيما في هذا العصر. تقول هذه السنة إن المسلمين عندما يسيرون في طريق الانتصار لدين الله عز وجل يقربون من الهدف ويتقربون من النصر والتوفيق بمقدار ما يجدون في طريقهم من عقبات، وبمقدار ما يجدون في سبيلهم من مقاومات ومن عنة وشدائد وبأساء وضراء. أما المسلمون الذين ينشدون نصر الله عز وجل وتوفيقه وينظرون فيجدون أنفسهم يسيرون إلى هدفهم هذا على أرض معبدة مفروشة بالرياحين تظللهم السلامة والأمن، فهؤلاء في الحقيقة يبتعدون عن الهدف ولا يقربون منه. هذه سنة من سنن الله عز وجل في عباده، ولقد نبهنا إليها عندما حدثنا عن خليله إبراهيم على نبينا وعليه الصلاة والسلام، إذ قال: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. إمامته جاءت بعد أن ابتلاه الله عز وجل بما ابتلاه به، ثم إنه عندما مر من هذه الابتلاءات بنجاح وأدى الضريبة التي ألزمه الله عز وجل بها جاءته الإمامة، جاءه النصر. وهذا المعنى ذاته يستبين لنا من خلال قول الله سبحانه وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. بمقدار ما ترون من البأس والضر تتحملونه وتحتسبونه سبيلا تقطعونه لاسترضاء الله عز وجل ولتنفيذ أمره، تقربون من النصر، على عكس ما يتصوره الإنسان لدى النظرة العجلة. يظن أن المسلمين إذا أحيط بهم وإذا كثر منهم من حولهم الأعداء وإذا وجدوا
أن القارعة تقرأهم دائما من هنا وهنا، وأن البأس لا يتخلى عنهم، إذا فهم محجوبون عن النصر، ولربما وقعوا بين سنابك اليأس. الأمر ليس كذلك، الأمر على النقيض منه تماما. وانظروا يا عباد الله إلى تجسيد هذه الحقيقة في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم في واقع الخلفاء الراشدين من بعده. وعد المصطفى صلى الله عليه وسلم بل بشر بالفتح الإسلامي الذي يمتد إلى بقاع الأرض. ولقد أمسك بيد سراقة الذي لحق به وهو في طريقه مهاجرا إلى المدينة المنورة، لحق به ليقتله. أمسك بيده رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: إن يدك هذه لم تخلق لتقتل بها نبيا، كيف بك يا سراقة إذا فتح الله على المسلمين بلاد كسرى، بلاد فارس، وألبسك سواري كسرى. إذا فقد كان المصطفى صلى الله عليه وسلم مبشرا من قبل ربه بأن بلاد الفرس ستفتح، وبأن الحضارة الساسانية ستتقوض، وبأن الإسلام سيعلو ولن يعلى عليه. ولكن لماذا لم يتحقق ذلك في حياة المصطفى صلى الله عليه وسلم وهو الذي بشر به؟ كان من مقتضى محبة الله عز وجل لرسوله عليه الصلاة والسلام أن يتم ذلك كله بقيادته وتحت إشرافه، ولكن ذلك لم يتم. فتح فارس لم يتم إلا في عصر عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، كذلك بقية الفتوحات. السبب أن المسلمين لم يكونوا قد دفعوا أقساط الثمن لهذا النصر بعد. أفيكون هذا حتى مع وجود رسول الله صلى الله عليه وسلم بين ظهرانيهم؟ نعم، سنة الله ماضية، ولا علاقة لهذه السنة بوجود رسول الله صلى الله عليه وسلم أو عدم وجوده بين ظهراني المسلمين. لا بد من دفع أقساط الثمن أولا لهذه الفتوحات. لم يكن المسلمون قد دفعوا هذه الأقساط كاملة، لم يكونوا قد أتموا الابتلاءات التي أتموا بعضها والبعض منها آت على الطريق. غدا إذا التحق محمد صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى، أفينكص المسلمون على أعقابهم؟ أفيرتدون عن دينهم؟ أم سيزدادون تمسكا بالهدي الذي شرفهم الله به؟ ابتلاء، لا بد أن تظهر النتيجة. أفإن لاحت للمسلمين بوارق الدنيا وزخارفه، أفإن لاحت لهم بوارق الأموال والملك والأبهة ودان كلها تحت أبصارهم وبصائرهم وقواهم، أفيفتنون بذلك أم سيظلون مستعلين فوق هذا كله ابتلاء آخر سيرونه على الطريق لم ينفذوا منه بنجاح بعد. لما توفي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وبقي المسلمون أو بقيت خلاصة المسلمين ثابتين على العهد، مؤمنين بالله، يعلمون أن معبودهم الواحد الأحد هو الله عز وجل الحي الذي لا يموت، وقادهم أول خليفة من خلفاء المسلمين إلى هذه الحقيقة
دفعوا القسط الأكبر من الشمس. ثم إن الدنيا لما تفتحت عليهم وظهرت بوارقها أمامهم فاستعلوا عليها وظلوا على ما هم عليه من الزهد ببوارقها والتمسك بما عند الله عز وجل، دفعوا القسط الآخر. وعندئذ لما تكاملت الأقساط جاءت الفتوحات. في عهد عمر بن الخطاب أمير المؤمنين تم فتح بلاد فارس وتحققت البشرى التي بشر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه، وبشر بها على الخصوص سراقة رضي الله تعالى عنه. نعم، هكذا شاء الله عز وجل أن يتشرف أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه بالفتح الإسلامي في بلاد فارس، وأن يشهد كيف تهاوت الحضارة الساسانية لتزدهر على أطوالها الحضارة الإسلامية الباقية. هذه الحقيقة ينبغي أن نتمثلها يا عباد الله، وهي تتجسد في هذه الكلمات اليسيرة من كلام الله عز وجل: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. وإذا كانت أعين بقايا من كانوا يعشقون الحضارة الفارسية، لئن كانت أعينهم تحمر حقدا من أمير المؤمنين عمر بن الخطاب لأن الفتح تم على يده، فلتعلم الدنيا كلها أن الذي بشر بهذا الفتح هو من؟ هو محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأن الذي أسس هذا الفتح ووضع الحجر الأساسي له إنما هو محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومعه الصادقون من أصحابه وآل بيته أجمع. ينبغي أيها المسلمون أن نعلم هذه الحقيقة، وينبغي كما قلت لكم بالأمس أن لا نتيه عن سنن الله عز وجل في عباده، سنن ماضية تتبدل العصور ولا تتبدل، تتطور الأزمنة، وسنن الله سبحانه وتعالى حاكمة ماضية لا يعتريها أي خلف. ولا ينصرن الله من ينصره. ونصر الله لا يتمثل في كلمات يقولها رجل مثلي على منبر كهذا المنبر. نصر الله لا يتمثل بالأماني، نصر الله لا يتمثل بالكلمات الجوفة. نصر الله نصر الأمة لله، كما قال الله عز وجل: نصر الأمة لله عز وجل إنما يتمثل في أن ترى الأمة العقبات الواحدة تلو الأخرى تجتازها صابرة، تجتازها ثابتة، تجتازها وهي على العهد لا تبدل ولا تغير بشكل من الأشكال، تجتازها دون جزع، دون أن تتأفف. قد تقول: متى نصر الله؟ نعم، العبودية تجسد ضعف الإنسان، عبودية الإنسان تبرز خلعه، هذا شيء طبيعي أن يقول الإنسان متضرعا لا منتقدا، ملتجئا لا منتقدا: متى نصرك يا رب؟ نحن ننتظر نصرك، وانتظار النصر أو الفرج عبادة، هذا لا إشكال فيه ولا ضير في أن يقول الرسل والأنبياء والصالحون: متى نصر الله؟ قالوها التجاء، قالوها تضرعا،
قالوها عبودية لله عز وجل، ولم يقولوها انتقادا وهلعا، لا ضير في ذلك. ولكن المهم أن نكون على العهد، المهم أن يكون المسلمون صادقين مع الله سبحانه وتعالى. ثم ما هو أهم من هذا كله أن نعلم أن الدنيا كلها بعروشها وبحضاراتها وبزخارفها كل ذلك لا قيمة له إن غاب رضا الله سبحانه وتعالى، إن غاب ذلك كله عن النهج الذي شرعه الله سبحانه وتعالى. كانت حضارة فارس مضرب المثل بالقوة والزخارف والأبهة وكل ما لا تستطيع اللغة أن تحيط به بيانا وشرحا وتجسيدا. وحسبكم أن تعلموا كيف كان سرادق رستم إذ استقبل ذلك الصحابي الجليل ربعي بن عامر، وكيف كان مغموسا بكل مظاهر الترف التي لا تتخيلها الأبصار والبصائر في هذا العصر. ابتلاء آخر ابتلى الله عز وجل به المسلمين من نوع الابتلاءات التي ابتلى الله بها خليله إبراهيم. فماذا كان موقف المسلمين من تلك الأبهة الساسانية؟ كلكم يعلم ماذا صنع ربعي. نظرة ازدراء، وأي ازدراء، إلى هذا الذي وقعت عيناه عليه وكأنه يرى قمامة انبعثت رائحة العفن منه. جعل زج رمحه إلى الأدنى وأخذ يتوكأ برمحه بشدة على البسط والنمارق التي مر عليه حتى أفسدها جميعا. وقال لمن حوله وقد ألقى إليهم نظرة ازدراء: لقد كنا نسمع عنكم الأحلام أو تبلغنا عنكم الأحلام، أي كنا نظن أنكم عقلاء، ولكني ما أرى قوما أسخف منكم. لقد كنت أظن أنكم تتواسون كما نتواسى وتتساوون كما نتساوى، وما علمت أن فيكم آلهة يعبدون وأناسا يعبدون. اليوم أعلم أن هذا الأمر لن يبقى فيكم. هذا هو الابتلاء الذي نجح فيه أصحاب رسول الله. هذا هو التحدي الذي يتأفف منه المسلمون اليوم. التحديات التي يراها المسلمون تأخذ منهم بالخناق، التحديات التي نراها اليوم جعلت الأمة الإسلامية معذورة إن شلت فاعليته. ويحكم تحديات هذا العصر التي تواجه المسلمين لا تساوي 1% من التحديات التي كان يراها المسلمون من قبلكم. ابتلاهم الله بكلمات فأتمهم. لما نظروا هذه النظرة إلى تلك الأبهة كلها انهارت الحضارة الساسانية، واستعلنت سنة الله سبحانه وتعالى أن تتألق الحضارة الإسلامية فوقه. فأما المسلمون الصادقون مع الله عز وجل فإن قلوبهم ستظل جيلا بعد جيل ممتلئة بالفرحة، ممتلئة بالابتهاج بنصر الله عز وجل ينصر عباده وينصر دينه. وأما الذين كانت وما تزال قلوبهم متعلقة بتلك الزخارف، بتلك الأبهات، بتلك المدنية الساسانية، فحدث عما في قلوبهم ولا حرج. أقول قولي هذا وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن ابتلوا فنجحوا، وإن أكرمنا الله عز وجل بأن لا يبتلينا فذلك خير وأولى. والله سبحانه وتعالى عنده الكثير والكثير من مظاهر الرحمة واللطف. أقول قولي هذا وأستغفر الله.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. عباد الله، اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر، وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن الخلفاء الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وألف بين قلوبهم يا رب العالمين. اللهم إنا نتوسل إليك بذل عبوديتنا لك وبعظيم افتقارنا إليك وبربوبيتك لنا يا ذا الجلال والإكرام، وبإيماننا بوحدانيتك وبثقتنا برحمتك ولطفك أن تستجيب الساعة دعانا وأن تحقق رجاءنا. طهر اللهم قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك. تب علينا توبة نصوحا لا ننكسها أبدا. ألزمنا سبيل الاستقامة لا نزيغ عنها أبدا. أخرجنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة، وردنا بقضائك وقدرك يا رب العالمين. اللهم اشغلنا بما خلقتنا لأجله ولا تشغلنا بما خلقته لنا. أدم علينا عين عنايتك يا رب العالمين. يا رب العالمين، من أراد بإسلامك والمسلمين خيرا وفقه اللهم إلى كل خير، ومن أراد بإسلامك وعبادك المسلمين شرا فخذه اللهم أخذ عزيز مقتدر، عاجلا غير آجل، بما شئت يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اجمع اللهم قلوب عبادك المسلمين على ما يرضيك، ألف بينهم يا ذا الجلال والإكرام، أجل أسباب الشحناء والخصومة مما بينهم يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام اجمع قادة المسلمين على ما يرضيك. اللهم اهديهم فيمن هديت، وجه قلوبهم إلى ما يرضيك، واصرفها عما لا يرضيك يا رب العالمين. اللهم إنك قد أكرمتنا بالسقيا، ولكننا لا نشبع من فضلك وكرمك وجودك. أكرمنا اللهم بالمزيد، اللهم أكرمنا بالمزيد من عطائك مننك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. عاملنا بما أنت له أهل من الصفح والغفران، ولا تعاملنا بما نحن له أهل يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق عبدك هذا الذي ملكته زمام أمورنا للسير على صراطك ولاتباع نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. املأ اللهم قلبه بمزيد من الإيمان بك، وبمزيد من الحب لك، وبمزيد من التعظيم لحرماتك، واجمع اللهم به أمر هذه الأمة على ما يرضيك، وحقق له في سبيل ذلك البطانة الصالحة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الحاضرين ووالديهم ولمشايخنا ولأرباب الحقوق علينا ولسائر المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.